بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلوات والسلام. إذا رايحين نشوفوا سائح ياباني يندهش من ثلوج الجزائر بعدما عرض له صانع المحتوى الجزائري المعروف خبيب فيديو لتساقط الثلوج في ولاية سطيف شرق البلاد، شرق الجزائر. إذا خوتي الجزائريين، هذا الفيديو صغير لكن محينو، كما يقول لك محينو كبار. عجبني بزاف هذا الفيديو، حبيت نبارطاجيه معاكم. فشوفوا معنا خوتي الجزائريين هذا الفيديو حتى النهاية، وما تنساوش اشتراك في القناة باش تطلعوا القناة وتديروا اعجاب، وبارك الله فيكم. خلينا نشوفوا ال reaction تاع طايو من اليابان حول اخر فيديو حطيته في التيك توك. صديقي، مرحبا بك في سطيف. This is Algeria. 2 days No, ago. joking. 2 days ago. قال له هذه This is الجزائر. Algeria. قال له هذه الجزائر وراهو مندهش. 2 days No, ago. joking. 2 days ago. No, Algeria no snow. No, you have snow, we have snow, desert, you have everything. No, Algeria hot. What? Snow? Bro, we in the north. قال له زعما الجزائر زعما صحراء ومنا وحارة، هو يعني تصدم، قال كيفاش يعني الجزائر في افريقيا ومنا وفيها الثلج، راهو منصادم خوتي الجزائريين. What's the name? We in the north mountains, like Fuji. Hokkaido. Yeah, we have snowy mountains. Oh. Vicente. What's the name here? This one is Sétif. City. Sétif. City. Sétif is the region. هذه زعما في ولاية سطيف. City. Sétif, yeah. In winter it's snowy. Crazy. You see? Oh my days. Algeria snowing. Yes. He thinks that Algeria is او مندهش خوتي الجزائريين. only sand dunes. Only hot. No. خلينا نشوفوا ال reaction تاع اذا كما شفتوا معنا الفيديو حتى النهايه، ما تنساوش خوتي الجزائريين like للفيديو واشتراك في القناه.